والله ما نعيط لها، هيا ما قدرتش. الو، كي راكي زبيته؟ يا بنتي وغاية، وانتي واش راه راجلك؟ غاية الحمد لله. ما عيطتي لامك، ما سقسيتي عليها وكيف دوك؟ ما تحشميش. هاي هبلوك يا ربي يا ربي المسخوطين. لا لا لا، ما تجينيش حتى انت، خلاص الكورونا. لا لا لا، ونحبك بنتي، نحبك ونحب ولادك ونحب راجلك، نحبكم كاع. ما تجينيش يا اختي، نخاف اختي. بقاو لي 48 ساعة نكملهم باللي بقات. ياه واه بنيتي، كي راه نسيبي متهلي يبكل اللحم كسا دراري ولا مازال؟ الله يبارك. غسل لك الماعين؟ الله يبارك، ربي ينجيه، ربي يخليه لامه. هذا الراجل هذا هو اللي يصلح لك يا بنيتي. شتاه وا بنيتي، واه بعثيلي، ما تجيش انتي، بعثيلي الخضرة وبعثيلي كاع واش يقضي لك كاع، بعثيلي النص ويبغيني نسيبي. صحيتي بنيتي. لا لا لا، coupez coupez، ذوك المسخوطين راهم يلعبوا في وذنيا. وا بنيتي واه، صحيتي بنيتي، تنسايش تبعثي ليا، ما تجينيش هكا يتقبل كي بلعوا البيبان على ارواحكم. صحيتي بنيتي، صحيتي، بالسلامة. نعيط لوليدي مسكين. الو الو، وانا الطرشه راني نسمع. الو، مالك وليدي، ما عرفتش امك؟ واه انا اللي عيطت لك، ها انا اللي عيطت لك. اما الجنون، حتى الجنون ربي راهم مستفهم كاع في البحر. مالك وليدي، طروشاتك المقلوعه. وليدي عارفه عارفه كيف منين جاني التليفون. كثر خير وليدي، لا جيب ربي يحفظه ويخليه وربي يستر ان شاء الله. هو اللي بعث لي هذاك التفاحة المعضوضه ولا لي كيفاه نخدمو كيفاه نمشي بيه. ها وليدي انت كاش ما جبت لي؟ معليش وليدي ما نتحاسبوش درك. واش راك وليدي؟ واش راها مقلوعتك؟ متهليا؟ اي قدامك. معليش وليدي واش تنقول لك، جوزها لي. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الو صفية، واش راك؟ لاباس بنتي، وانتي؟ خير يجيك الخير، ما خصني والو، كثر خيركم. واه حبيبتي، لا ما تجونيش من عندك لتجي الكورونا. لا لا بنتي، لا لا ما تجونيش، كثر خيركم. انا قلت بقاو لي يومين نكملهم في لاباس بيا وخلاص، باش كيش ما كاين ولا ما تخافوش. واه بنيتي، واه بنيتي، واه واه بنيتي، شراهو ليه وليدي؟ واه هذاك التفاحة المعضوضة. واه بنيتي، صحيتي، هاتي لي ولدي. الو، راه متهلية. اقول لي ايه بارك، هاو مالك بهلول، قول ايه ولا لا لا متهلية. صح، اش درت؟ غسلت لما عنا. معليش يا وليدي، السحور وما يدير وليدي. ها وليدي معليش يا وليدي، كثر خير ربي، عاون مريتك عاونها. اي ان شاء الله وليدي، ما تجينيش يا وليدي عندك كاش ما كاين ولا بعث. صحي، تحطهم تحت الباب وروح. كثر خيرك وليدي. ايه اغسل لما عنه وزيد، ما تنساش كوشت الذراري. اقدوا. اي ما عليكش ان شاء الله وليدي. واه واه، بسلامة بسلامة وليدي، تهلا في رواحتك، اغسل الماعن. بسلامة بسلامة. مسخوطة شبعات وسحور، وندبت له بالسحور، تغسل له في الماعن، إيه يغسلها في الماعن. طروشوني كثر ما راني مطروشة، حسبي الله ونعم الوكيل. وليدي رجعته بوبو، ولدي رجعته بوبو ورجعته يغسل الماعن. يا حوجي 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 حوجي، استغفر الله استغفر الله، حسبي الله ونعم الوكيل فيك يا قموس، حسبي الله ونعم الوكيل فيك يا نص نصيص. ها يا ربي يا ها يا قميصة، ما درتي في وليدي. وكلوه وكلوه وكلوه. واش تندير دوك انا في روحي؟ عاتي نروح نشوف المسلسل ولا واش تندير؟ نروح نشوف المسلسل تاعي وخلاص، نروح نشوفه. ولادي اللي عجبته الفيديو يدير اشتراك في القناة ويفعل الجرس ويدير j'aime. عندكم j'aime و abonnez، ديروا لي abonner باش كل يوم نطلع عليكم. عندكم تنساو. بسلامة.